الجزء الثاني تكملة موكب مضيف خيمة الإمام الحسن المجتبى. جمعت الولد وجبتهم حتى ننظف المكان، حتى نقعد مكان الخيمة، لأن المكان كله طابوق وحصى وتراب، وبقينا بعملية التنظيف. كملنا مكان الموكب، وهسه تعالوا خلينا نشد قلوبات النشرة. وهسه بدأ خادم الموكب حمود الحمراني يشد بقلوبات النشرة. شدينا كل القلوبات ولا بقينا قلوب على طول النشرة، وكثرة الناس اللي تبرعونا بهاي القلوبات حاب اشكرهم كلش من كل قلبي، والحسين يحفظهم. وهاي نهاية النشرة وهاي القلوبات مثل ما جاي تشوفون، والمكان صار ضاوي. وهسه خلينا نكمل خيمة مضيف الامام الحسن. جبنا القطع الحديد مال الخيمة، وهسه تعالوا خلينا نركبهن على حسب الاصول. انتظرون بهذا المكان راح اكمله واسوي مكان يخبل. طبعا ذيك السنة كان موكبنا بالصورة، والحمد لله والشكر هاي السنة حبينا نضيف هاي الخيمة مضيف الامام الحسن. وهسه كملنا هيكل حديد مضيف خيمة الامام الحسن، ورايدين لك كم شده وضبه حتى ما تطير الحديد، انت تدرون به هذا خفيف مو ذاك الثقيل. وكملنا الخيمة على حسب الاصول، قعدة الحديد وشديناها وضبيناها حتى خفت العقبة هو يصير قوي وتطير الخيمة. وتعالوا خلينا نكمل شمعات الخيمة، حتى حسون اصغر خادم يريد يشتغل ويخدم لابا عبد الله الحسين. شدينا شمعات الخيمة وخلينا الالوان حمراء اثنين وصفراء واحد، حتى الاضاءة تطلع حلوة ومميزة من داخل الخيمة. مثل ما جاي تشوفون قبالكم هاي الاضاءة اللي طلعت لنا من الداخل. جبنا قماش الخيمة وراح نخليه فوق الحديد حتى نشوفه ونفصل ونباوع شنو الغلط عندنا وشنو الصح، حتى نرتبه لحد يوم الجمعة اول يوم محرم. قعدنا قماش الخيمة اللي هو سقف وظهر وجانب، وبينت عندنا كم ملاحظة حتى يوم الجمعة او يوم الخميس اليوم نرتب الخيمة على حسب الاصول ونكمل الملاحظات السهلة. واللي وصل الى نهاية هذا الفيديو اريد الحسين يوفقه وينجحه بحياته بحق محمد وآل محمد. اخوان لا تنسونا بدعمكم بال like والمتابعة، مستمرين بنشر اول ايام 10 محرم الحرام لابا عبد الله الحسين.